هل الاكله بتاعتي فيها بيض؟ لا. هل الاكله بتاعتي سائل ولا صلب؟ كده ميكس زلابيا كده. هل الاكله بتاعتي فيها رز؟ لا. هل الاكله بتاعتي فيها لحوم؟ فيها لحوم. هل الاكله بتاعتي فيها خضار اه. بشكل اساسي؟ هل الاكله بتاعتي بتتسلق؟ لا. هل الاكله بتاعتي بتتحمر في الزيت؟ لا. هل الاكله بتاعتي اللحوم اللي فيها دي بتتفرم؟ لا. هل الخضار بتاعي ده مستوي يعني بيتحط على النار؟ هل الاكله بتاعتي اي نوع من انواع المحاشي؟ لا. هل الاكله بتاعتي كذا خضار مع بعض؟ لا. يعني صنف واحد. هل الاكله بتاعتي فراخ؟ لا. هل الاكله بتاعتي لونها احمر؟ لونها احمر؟ لا، يعني ما فيهاش طماطم. يعني مش طماطم مش جزر. هل الاكله بتاعتي دي ليها اسم غريب؟ لا، مش حاجه اسمها اسم غريب، يعني لو بابا غنوج مثلا. ما ده اسم غريب. هل الاكله بتاعتي فيها بطاطس؟ لا. الاكله بتاعتي مكونه من كلمتين ولا كلمه واحده؟ ده سؤال صعب. لا، ما هو كده انت هي بتسوحني. مكونه من كلمتين. كلمه واحده. ليه؟ لا. كلمه واحده. هل الاكله بتاعتي فيها بتنجان؟ لا. الاكله بتاعتي اللحوم دي طيور؟ لا. هل الاكله بتاعتي صوابع؟ لا. هل الاكله بتاعتي لحمه ارانب؟ لا. هل الاكله بتاعتي مهروسه؟ لا، حاجه زي كده. يعني ايه حاجه زي كده؟ مفرومه؟ ماشي. مخروطه. اسال عشان انت خلصت كده. لا. هل الاكله بتاعتي ملوخيه؟ الاكله بتاعتي ايه؟ كبده. انت مخك مسوحه.